المغيب. ما أحلى لحظات المغيب، سبحان الله، جمال ما بعده جمال. طبعا الموقع هذا يسموه المالح، اللي هو يبعد عن مركز قضاء الناصرية تقريبا 14 كيلو متر. هاي فترة العصرية ما قبل المغرب، هاي السماء، الله الله الله، لوحة فنية رائعة. برفقة بعض الأصدقاء اليوم جولة غير اعتيادية، غير رسمية أصلا. هاي الأجواء الحلوة أصدقائنا. حياك الله سيد. الله محييك. هو هذا المالح؟ المالح ليش يسموه مالح؟ بزل، ماي بزل عليه الاراضي الزراعيه. يعني نسبة الملوحة عالية. بيه سمك؟ ذاك الصوب، ذاك الوفاء، عبر لذاك. ذاك الوفاء اسمه؟ هسه هذا بيه سمك هذا المالح؟ اي، ليش ما؟ اليوم دراجة وسيارة. أرنب هاي مو أبو محمد؟ أرنب؟ أرنب يعني شنو أرنب مثلا؟ لأن لونها أبيض مثلا؟ لا، الشكل مالته. شكلها كأنها أرنب. هي ground. كل من يسولف بكيفه. ها شنو اللقطة بعد؟ خلينا نشوفها. هسه هذا ما يصير اسوق شويه؟ لو محجرين. قافلين. في قفل، يعني رقم سري شنو؟ لا. قافلين بقفلين. اي صحيح. البنين. صحيح. والقفل هذا الثاني. بس اذا انزل بيه ماكو اشكال. بس لا غرقت ما لنا علاقه. اذا غرقت بس كون تليفون يغرق. انا اسوق دراجه، اسوق دراجه. وداك على البلا. شكرا على المساعده. يلا عيني يلا. اذا ما فيها مغامره. زين قعدت بسرعه. اي. بس احنا مصورين، شلون الطينه؟ صورة استاذ عباس. صور صور. وطيب كظل. لا توقف. اذا ما اسوي لي حركه ما اقدر، لازم كون غرقان سيد. هسه انت تحكي مع هذا يخلصك بليله واحده. شو هذا؟ انا صادق بلامه هوايه، هذا يتحرك. هذا بعده جديد. يجوز جديد، يجربوا بيه يعني. هاي سبكه بيته. وين هي؟ صعد هنا، صعد هنا. شوف المغيب، المغيب محمد. وين؟ المغيب. هاي لوحه فنيه. غروب الشمس. غالي على الاصفر. هاي هنا يراد لك علاوي بالعود. اي. اي، يجيب العود مالته ويجي. بس هذا شلون راح أطلع؟ اوقف اوقف، خلي لازم لك وتفر. يلا روح، بعد ما لك علاقه. خلاص مكان عشان قاعد. تعال، ما اخاف انا، رحال رحال ما يخاف. شلون هوا نقي، شلون اجواء حلوه، واحد شويه يختلي مع نفسه، انه من اجواء المدينه. دوم مدينه هي دوم. ايوه، سال وثاق وسال علاقه. نشتري، اشترينا هسه خوش اوقيه، اوقيه اشترينا اوقيه. يعني لا، شويه واحد تغيير جو. وعليكم السلام، عليكم السلام. هاي هنا سيارة ثانية، أصدقائنا اجوا، سيارة سوبر، وهاي منا أرنب. جماعة، عليكم السلام. ماكو لا صيد ولا صيادين، بس أسألكم سؤال. تفضل. هذه اللقطة شلونها مال المغرب؟ مو لوحة فنية حلوة؟ ما شاء الله. شوف. تبارك الرحمن. جيتنا متاخر احنا. لا لا. الساعة احنا والله العظيم الساعة خوش طلع. من جينا ماكو. إيه. لقيتهم انا هنا. راحوا استاذ علاء. احنا من ساعه من طلعنا. ذاك شنو ذاك؟ ذاك واحد منه خلينا نشوف. لكن معزل، بس بعد ما لا من الغرض. ما طلعنا عند الشمس. هو كل تليفون هو ما يطلع. هذا راح يجي هنا. ما شاء الله. مثل ما ذكرت، هذا الموقع، هذا الشط نهر المالح، لأنه نسبة الملوحة عالية باعتباره هو مياه بزل، مياه بزل. هاي تجي من الجنوب تطلع. هاي وين تروح؟ للخليج؟ هاي وين؟ شط العرب؟ للبحر. اي، معناته الهور، شط العرب، نسبة ملوحة عالية. بس اجواء حلوة. هاي سفره قصيرة لرحال الجنوب، يعني طقنا بصورة من اكبر الشمس بدون اجواء المدينة. احنا مو دوم على اجواء المدينة. مو مثل مساع وياك طقه بواحد. الافنجر جانا اليوم هنا، افنجر كروز. واضحة؟ الله يا سلام، مرة بصرة، هي تحب الجنوب، بصراوية. الجماعة انطلقوا هنا، انطلقوا ياخذون صور. ما استاذ؟ لا التليفون يمكن. ما تبشر هنا شوف. تابعوا قناتي اليوم، نزل القناة رحال الجنوب باليوتيوب. وين راح ايش تشترون؟ ماكو شيء. هذا ابو البلم يجي، ابو البلم حاول تحصلون من عنده فد شيء. عاد عندكم خبره بالسمك لو خاف؟ هي ما يراد لها خشنيه وشانقه، ما يراد لها خبره. خلاك الواحد على الدراجة، داخل لك صوره بالدراجه. يا سويتش بس لا شغلها صدق. يروح للمالح قبل. جولة حلوة ما شاء الله على الأجواء، أجواء ريفية طبعا بالأساس، هي ريفية، الأراضي الزراعية الحلوة. وهذا هنا جاي يصيد، هذا قاعد عنده سلشات حتى نشتري من عنده، وهذا آخر واحد باقي منه. ما أدري الصوت واضح أو الهواء يلعب دوره يشوش، ما أدري لهم أحكي على كيفي. حلو امتداد الشارع هذا لوين يوصل؟ الهواء النقي، هذه المدينة على أساس المدينة، يعني خلينا نقول المدينة هي شوارعها وهواها. هاي ريحة السمك، شو ما عندنا خشنية. جماعتكم يا هنا، جماعتكم ماكو هنا. ما عنده سمك؟ كافة انواع السمك، بس ماكو سمك اصلا يشتري. شلون لا شلون جولة حلوة ولو قصيرة هي. يلا اخوان خلينا نتوكل. يلا ما قال يا جماعة راحوا، قال اسال على راحة. نرجع دراجنا السيارات. يعني جولة قصيرة كانت حلوة شوي، نريد نشوف المالح شيء، ليش سموه مالح وين موقعه. شوف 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 شوف. اي عادي. لا هو free ما براحتك. يعني حر نحكي بكل كنا غير راحتك عمي، ما راحت القيود، ماكو قيود، ماكو قيود، ما عليك. هو احنا عطونا 7000 طلعنا واخرنا 7000، قال عندي شغل. ها لا ما يلا يلا.